يا جماعه دلوقتي ايه هي الدراجز اللي لو البيشنت ماشي عليها اصلا من نفسه او عنده كرونيك ديزيز وبيستعمل الادويه دي ممكن نفسها تكون هي اللي مسببه له الكف دي. وبالتالي انا لو عرفت السبب ده، لو وقفت الدراج ده الكف هتبقى اتعالجت والموضوع بقى سهل. الادويه دي يا جماعه انا قلت ان هم اتنين كلاسز، الايس انهبيتورز والنون سترويدال انتي انفلاماتوري دراجز. الايس انهبيتورز ديت قلت اكزامبلز عليها اي دواء بينتهي بالمقطع بريل. في عندي حاجه اسمها كابتوبريل. طبعا هنستعمل بقى يا جماعه الدراج اي الابلكيشن اللي انا قلت عليها عشان اجيب البدايل بتاعه الادويه ديت او المسائل بتاعتها من على الدراج اي عشان اشوف الاسماء الكتيره المختلفه اللي ممكن تبقى موجوده. كابتوبريل او ليزينوبريل برضه ده ايس انهبيتور، وفي حاجه اسمها رامي بريل. في اسماء كتيره كلها بتنتهي ببريل. كل ده يا جماعه اسمهم ايس انهبيتورز. الايس انهبيتورز دول بيعملوا انهبيشن لانزيم اسمه الايس او الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم. الانزيم ده لما بيحصل له انهبيشن بتزيد حاجه في الدم اسمها براديكاينين. براديكاينين الماده دي هي اللي بتعمل الدراي كف. يبقى لما زادت ماده البراديكاينين حصلت الدراي كف. فلازم البيشنت اللي ماشي على الايس انهبيتور ده واللي انا عرفته منه من خلال الهيستوري هقول له يوقف الايس انهبيتور ده وهيستعمل دراج تاني له نفس الاكشن ده على الانزيم لكن ما بيسببش الدراي كف ده. حاجه اسمها انجيوتنسين ريسبتور بلوكرز، بنختصرها ERBS انجيوتنسين ريسبتور بلوكر. اكزامبل عليها في السوق ايه؟ اسم جينيريك الفالزارتان واللوزارتان. تمام يا جماعه كده؟ يبقى اذا هيوقف ده ويدخل بده، هيوقف ده ويدخل بده. تمام كده يا جماعه؟ العيله الثانيه هي النون سترويدال انتي انفلاماتوري دراجز او ادويه الالتهابات اللي هي المسكنات اللي الناس بتستهلك فيها يوميا بكميات وجرعات كبيره. اي حاجه عدا الباراسيتامول زي ما قلت. ليه؟ لان هم بيزودوا ماده اسمها الليكوتراينز. الليكوتراينز دي بتعمل اندكشن للازمه وفي نفس الوقت تعمل برونكوس باس وتزود معاه الدراي كف. فلازم يوقف النون سترويدال وياخد ايه مكانها؟ باراسيتامول. طيب يا جماعه دلوقتي انا هتكلم على المانجمنت بتاع الكف او التريتمنت. ايه العلاجات اللي انا اقدر اديها لعلاج الكف؟ اول حاجه الدراي كف. الواحد اللي جاي بيشتكي من دراي كف انا عرفت وقلت من ضمن اسبابها ان هو الفيرال انفكشن، ودي حاجه سيلف ليميتنج مفيش منها اي مشكله ان انا اتعامل فيها وادي علاج عادي. فالبيشنت عايز حاجه تهدي الاعراض معاه شويه، وكل اللي طالبه من حضرتك انك انت تهدي له الاعراض وتحسن الكواليتي اوف اللايف بتاعته. ان هو بدل ما عمال يكح الكحه الناشفه طبعا دي بتبقى حاجه بتضايق وبتبقى مستمره فالشخص بيبقى مزعجه بالنسبه له. فانا عايز حاجه تهدي الدراي كف ده. فعندي حاجتين يعالجوا الدراي كف كويس جدا، الديكستروميثورفان والانتي هيستامينيك. الديكستروميثورفان والانتي هيستامينيك. الديكستروميثورفان ده يا جماعه الماده دي المفروض ان هي حاجه شبه الكودايين كده، مشتقه او ديريفاتيف من الكودايين. كان زمان بينزل في ادويه الكحه الكودايين ده، بس طبعا الكودايين طبعا حاجه بيعملوا له ادكشن وفي ناس بتدمنها كتير، فاتشال من ادويه الكحه ده وبقى ينزلوا منه ديريفاتيف اسمه الديكستروميثورفان. الديكستروميثورفان ده ديريفاتيف من الكودايين، له انتي تاسف او انتي دراي كف افكت. هقول معلش الكلمه تاني، انتي تاسف عشان لو قريناها في اي مكان. انتي تاسف يعني دراي كف سبريسنت، حاجه تعالج الدراي كف. الديكستروميثورفان بيعمل نفس الاكشن بتاع الكودايين لكن ملوش ديبندنس او ملوش ادكشن، فسيب ان الانسان يستعمله. فانا هديه. بيشتغل ازاي؟ بيجي على السي ان اس ويهدي مركز الكحه. يهدي مركز الكحه، يعني في السي ان اس مركز للفوميتنج ومركز للكف وكل الحاجات دي. فهو بيجي الدراج ده يعمل انهبيشن للكف سنتر. فتلاقي حضرتك ان مش اي حاجه بسهوله تخليك تكح، بيزود حاجه اسمها الثري شولد تحملك للكحه. الماده اللي موجوده او الفيروس اللي موجود ده وبيخليك تكح باستمرار، لا السي ان اس بيتغاضى عن وجوده، ما بيعملش ريفلكس، فبيزود مقاومتك للكحه دي فالكحه عندك بتهدى. فبيعمل ايه؟ بيعمل سبريشن للسي ان اس فبيهدي الكحه. الديكستروميثورفان. طب الانتي هيستامينيك يا جماعه، الانتي هيستامينيك انا بديه ليه؟ بديه علشان خاطر هو له سيداتيف افكت. طيب ده هيخليني اقول ان انا عندي نوعين من الانتي هيستامينيك. في عندي نوعين من الانتي هيستامينيك. الانتي هيستامينيك دي في فيرست جينيريشن وسكند جينيريشن. فيرست جينيريشن ده اللي هو بيقدر يعدي للسي ان اس، بيوصل للسي ان اس، بيعدي من البلاد برين بارير اللي هو الممبرين اللي قبل السي ان اس. ليه؟ لانه لايبوفيليك. الادويه دي بتقدر تعمل سيديشن. انما السكند جينيريشن انتي هيستامينيك ما بيقدروش يعملوا سيديشن، او بمعنى صح بتلاقي علبه الدواء مكتوب عليها ايه؟ لا يسبب النعاس. يعني ايه لا يسبب النعاس ده؟ يعني الماده دي انتي هيستامينيك سكند جينيريشن نون سيديتنج، ما بتقدرش تعدي البلاد برين بارير فما بتوصلش للسي ان اس
فما بتعملش سيديشن. لا انا اللي انا عايزه هنا اللي بيعمل السيديشن. يبقى انا عايز انتي هيستامينيك فيرست جنريشن او سيديتنج. امثله عليهم ايه الانتي هيستامينيك اللي بيعملوا سيديشن؟ كلورفينرامين ودايفينهيدرامين. تمام؟ طيب ليه بقى انا قلت في الدراي كاف انا عايز المادتين دولت مع بعض؟ الديكستروميثورفان اللي هو السبريسنت للدراي كاف والانتي هيستامينيك اللي بينيم. ليه؟ لان الدراي كاف دي يا جماعه بتبقى حاجه ايريتنت جدا للشخص ده، خاصه ات نايت بالليل. الشخص ده بيلاقي ان الكحه زادت معاه جدا ما بيعرفش ينام منها. فانا هدي حاجه توقف الكحه خالص، السبريسنت ديكستروميثورفان، ويا سلام بقى لو معاه حاجه تاني تبقى انديوس للسليبنج وفي نفس الوقت او سيداتيف، فالشخص هيعرف ينام وهو في نفس الوقت هديت له الكحه. يبقى حاجه تهديه وتنيمه وفي نفس الوقت تهدي الكحه. فدي افضل حاجه يا جماعه، افضل كومباينيشن تديها وانت مطمن لعلاج الدراي كاف. الديكستروميثورفان زائد الانتي هيستامين. برضه انا جبت لكم امثله من السوق باسماء تجاريه على الادويه اللي موجود فيها المادتين دول مع بعض. في حاجه اسمها توسيفان ان شورب، وفي حاجه اسمها كوديلار شورب، وحاجه اسمها كودافين شورب، ومعاهم اقراص اسمها سيلجون اقراص. تدي السيلجون اقراص ومعاها واحد من الثلاثه الشراب دول. كده حضرتك تبقى عالجت الدراي كاف وانت مرتاح ومطمن، بس بعد ما تكون عملت هيستوري كويس وضمنت ان مفيش اي حاجه مسببه للكحه من الاسباب اللي انا قلتها. تمام يا جماعه؟ ده بالنسبه كده للايه؟ للدراي كاف. طيب هتكلم دلوقتي على البرودكتيف كاف بقى. البرودكتيف كاف او قلنا اللي هي فيها سبيوتم. كل الحاجات دي بتعالج البرودكتيف كاف. الستيم، الاكسبكتورانت، والانتي هيستامينيك، والفينيلفرين، والسلبيوتامول. هنتكلم على واحده واحده دلوقتي. الستيم ده يا جماعه معناها ان ايه؟ ان في ازازه في الصيدليه كده اسمها الفابوزول. الفابوزول ده عباره عن ماده بتتحط في البويلنج ووتر في كب كده او فنجان، والبيشنت بيستنشق الايه؟ الفيبور اللي طالع منها او البخار اللي طالع منها، عشان كده اسمها فابوزول، عشان هو بيستنشق الفيبور اللي طالع منها. فبياخد غطا ويحطه على الفنجان اللي هو فيه ميه، يعني مش بويلنج، ما تكونش ميه مغليه، تكون ميه سخنه بس مش مغليه، لان الميه المغليه بتعمل فولاتيلايزيشن للاكتيف انجريدينت بسرعه. انا عايزه يستفيد من الاكتيف انجريدينت اللي موجوده في الفابوزول ده. الفابوزول ده عباره عن اروماتيك سبستانس يا جماعه، الحاجات اللي احنا درسناها في العقاقير زي البنزون والحاجات دي بتبقى فيها بعض الاسيد زي السيناميك اسيد، بتعمل حاجتين، بتعمل ديمالسنت افكت مرطب للريسبيراتوري تراك، وفي نفس الوقت برضو الستيم ده او البخار ده بيعمل ليكوفاينج او ليكوفيكشن للايه؟ للميوكاس سكريشن. فبدل ما هي تبقى فيسكاس تبقى ليكويد، بيبقى سهل ان هي يحصل لها اكسبكتوريشن. ده بالنسبه للفابوزول او الايه؟ او المستنشق. ازازه في الصيدليه اسمها فابوزول، غطا على ميه هوت بس ما تكونش بويلنج عشان المواد الفعاله ما تتغيرش بسرعه. ده بالنسبه للستيم. تاني حاجه طبعا مشهوره جدا اللي هي الاكسبكتورانت او الميوكوليتيك، المواد الطارده للبلغم. بتعمل ايه الحاجات الاكسبكتورانت دي يا جماعه ببساطه؟ بتعمل زياده في الميوكاس سكريشن، تطلع ميوكاس كتير، وليكوفيكشن، تخليه يبقى زي الميه ما يبقاش فيسكاس، وفي نفس الوقت تطلعه بره الريسبيراتوري تراكت، بتزود الليكوفيكشن والاكسكريشن بتاعه. بالنسبه الحاجه الثالثه انتي هيستامينيك. هنا بقى اقدر استعمل الفيرست او السكند. يعني انا قلت في الدراي كاف ان انا بستعمل الايه؟ الفيرست بس، عشان انا عايز اعمل سيديشن للشخص ده بدل ما هو بيكح باستمرار كده يعرف ينام شويه ويرتاح شويه. انما هنا انا بقدر استعمل الفيرست والسكند، مش عشان انا عايز اعمل سليبنج، هنا انا بستعملها لغرض تاني، ان هي بتقلل لي السكريشن. السكريشن ايه اللي انا عايز اقل هنا؟ انت عندك برودكتيف، فانا عايز اقلل الميوكس، يبقى انا بستعملها عشان اقلل كميه الميوكس. طب ليه الانتي هيستامينيك؟ ليه الانتي هيستامينيك بتقلل السكريشنز يا جماعه؟ عشان ليها انتي كولينرجيك افكت. عشان ليها انتي كولينرجيك افكت. يبقى انا بستعمل انتي هيستامينيك الفيرست اللي قلنا ان هم كلورفينرامين او دايفينهيدرامين، والسكند زي اللوراتيدين. انا هكتب اسماء ان شاء الله باذن الله الامثله على الادويه الجينيريك في بعد ما اخلص ان شاء الله دلوقتي. ده بالنسبه للانتي هيستامينيك بتقلل السكريشنز او الميوكاس، فالبرودكتيف كاف تخف شويه. في بعد كده الفينايلفرين. الفينايلفرين ده من اسمه كده مشتق من الايه؟ من الابنفرين، حاجه سيمباسوميميتيك. بيعمل حاجتين، بيعمل برونكو دايليتور يوسع البرونكاي، في نفس الوقت دي كونجستنت يعني ايه؟ يعني بيقلل الميوكاس اللي موجود برضه، بيقلل الكونجيشن اللي حاصل في الريسبيريشن في الريسبيراتوري تراكت، ويقلل كميه الميوكاس اللي موجوده. يبقى برونكو دايليتور ودي كونجستنت. السلبيوتامول برضه سيمباسوميميتيك، بيشتغل على بيتا 1، بيعمل برونكو دايليتور افكت. ده بالنسبه كده للادويه اللي انا اقدر استعملها في علاج البرودكتيف كاف، واللي حضرتك هتلاقيها متوزعه عندك في الصيدليه في ادويه الشرب وفي الاقراص، كلها لا تخلو من هذه المواد. طيب انا عايز اقول رايي انا بقى، واختار الدواء الصح اللي اعالج بيه الحاله اللي عندي او البرودكتيف كاف. من افضل الحاجات اللي موجوده في الحاجات دي ايه؟
علميا الاكسبكتورانت قال لك ان هي في معظم الحالات بتبقى حاجه بلاسيبو كده. يعني ايه بلاسيبو؟ يعني ملهاش افكت، ملهاش فارماكولوجيكال افكت، البيشنت بياخدها بيحس ان هو ارتاح، لكن هي علميا ما بتعملش تاثير قوي في علاج الكحه. البيشنت بياخدها بيحس ان هو ارتاح، لكن هي علميا ملهاش اي تاثير او تاثيرها ضعيف جدا. ده بالنسبه للاكسبكتورانت. هتلاقي حضرتك بعض الادويه في الصيدليات خاصه ادويه الشرب بتاعت الكحه فيها يقول لك مكتوب عليها مهدئ للسعال وطارد للبلغم. طبعا الجمله دي غلط، الجمله دي غلط كبير. ازاي حضرتك؟ احنا دلوقتي درسنا وعرفنا ان مهدئ السعال او الانتي تاسيف اللي انا قلته من شويه بيعمل شغل على السي ان اس فبيقلل الكحه، كحه دراي. انما الاكسبكتورانت ده حاجه بتزود السكريشنز بتاعت الميوكس، تخلي البيشنت يكح كتير عشان يطلع الايه؟ الميوكس ده. ازاي هتدي الاثنين مع بعض؟ ازاي هتدي حاجه تهدي الكحه وانت في نفس الوقت عاطي حاجه اكسبكتورانت تخلي البيشنت يكح ويطلع الميوكس اللي موجود؟ فالكومبينيشن مع بعض، الاكسبكتورانت والانتي تاسيف او الكاف سبريسنت الاثنين مع بعض ده غلط، وانتاجونيزم واضح جدا، ما ينفعش الاثنين مع بعض. فاي دواء مكتوب عليه مهدئ للسعال وطارد للبلغم في نفس الوقت ده ما تدوش لاي بيشنت وما تنصحش بيه، لان ده كده غلط، ما ينفعش الاثنين يتعاطوا مع بعض. امثله على الادويه دي يا جماعه زي ايه؟ زي دواء مثلا اسمه توسيفان، لا مش توسيفان، في ادويه فيها نفس المادتين دول مع بعض، الاكسبكتورانت والانتي تاسيف، هقول لكم عليهم بعد شويه. طيب اختار ايه بقى افضل حاجه في الحاجات دي عشان اعالج بيها يا جماعه؟ احسن حاجه تديها اللي هي الانتي هيستامينيك ومعاها حاجه من الحاجتين دول، اما فينايلفرين او سالبيوتامول. طب احنا عايزين اسماء تجاريه، نعرف ايه الاسماء التجاريه تقول لنا عليها اللي احنا ممكن نديها في حاله البرودكتيف كاف كادويه شراب او كتابلت. هقول لكم عليها دلوقتي. الانتي هيستامينيك يا جماعه فيرست جنريشن زي الكلورفينيرامين، السكند جنريشن زي اللوراتيدين، ده اللي هو سيديتيك، ده اللي نون سيديتيك. قلت انا ان افضل حاجه للبرودكتيف كاف ان انا اديها حاجه يكون فيها لوراتيدين او انتي هيستامينيك ومعاها دي كونجستنت زي الفينايلفرين. دول موجودين في السوق في اسماء تجاريه زي الموسيدين بلس كبسول والكلارينيز تابلت. الموسيدين بلس كبسول والكلارينيز تابلت، انا بقول دول افضل حاجه ليه؟ لان انت عندك الدي كونجستنت افكت بيقلل الميوكس برودكشن، وفي نفس الوقت الانتي هيستامينيك برضه بيقلل الميوكس برودكشن، فالبيشنت هيرتاح من موضوع البرودكشن اوف الميوكس ده بسهوله وبسرعه. طيب في حاجه ثانيه كويسه موجوده في السوق اسم تجاري الترا سولف، الترا سولف كبسول، وفي منه برضه سيرم. الالترا سولف ده عباره عن دي كونجستنت وانتي هيستامينيك ومعاهم حاجه اكسبكتورانت اللي هو الجوافينيزين اكسبكتورانت. امثله على الاكسبكتورانت والليكوليتيك يا جماعه جينيريك نيم اسمه جوافينيزين والكاربوسيستين والامبروكسول، دول موجودين في اسماء تجاريه كتيره جدا في السوق. مجرد ان حضرتك بس هتكتب الاسم الساينتفك او الجينيريك ده في الدراج اي وتعمل سيرش هيطلع لك كل الاسماء التجاريه اللي موجود فيها الاسماء دي. باقي دلوقتي ان انا هتكلم بس على موانع، اخر حاجه هي موانع استعمال الادويه بتاعه علاج الكف دي. هل في ادويه منها ممنوعه على بعض المرضى؟ هل في ادويه منها بتعمل انتر اكشن مع ديزيز معينه؟ ده اللي انا هقوله دلوقتي. بالنسبه لموانع استعمال ادويه الكف يا جماعه، الحاجه الوحيده اللي ليها موانع استعمال عندي هنا هي السالبيوتامول والفينايلفرين. السالبيوتامول قلنا ان هو بيشتغل كبرونكو دايليتور بيوسع الشعب الهوائيه، والفينايلفرين قلنا دي كونجستنت وبيقلل الميوكاس برودكشن. ايه موانع استعمالهم او كونترا انديكيشن؟ اي بيشنت عنده حاله من الحالات دي، عشان كده دي اهميه الهيستوري يا جماعه لما قلت باخد هيستوري، اي بيشنت عنده حاله من الحالات دي ما ينفعش ان انا اديله لا فينايلفرين ولا سالبيوتامول. الناس اللي عندها دايابيتس ميليتس، والناس اللي عندها هايبر تنشن، والناس اللي عندها كرونيك هارت ديزيز اللي هي سي اتش دي، والناس اللي عندها هايبر ثايرويدزم. اي حد حاله من الحالات دي اللي عنده دايابيتس ميليتس البلاد جلوكوز بتاعه بيزيد لو خد حاجه من الحاجتين دول. الهايبر تنشن والكرونيك هارت ديزيز الاثنين دول سمباسومايميتك فبيزودوا الهارت ريت وبيزودوا اللود على الهارت. كذلك الهايبر ثايرويدزم بتخلي الهارت يشتغل بريت اعلى، فلما ادي حاجه برضه سمباسومايميتك انا بزود المشكله. فاي حاله من الحالات دي البيشنت يجي لك وعنده واحده منهم ما ينفعش تديله لا سالبيوتامول ولا فينايلفرين. طب هدي ايه؟ ادي اي حاجه من الاكسبكتورانت اللي عندي او اي كلاس ثاني من الكلاسز اللي احنا اتكلمنا عليها. رجاء لو في اي حد عنده كومنت يا جماعه يكتب لنا ويبعت لنا ويعرفنا، وان شاء الله باذن الله انتظرونا في فيديو جديد.